رغم حالة الاستنفار والترهيب التي تسعى قيادة البوليساريو إلى زرعها بالمخيمات من أجل لجم الأصوات وتكميم الضمائر الحية عن البوح بالحقيقة، ورغم كل أشكال التهديد التي تستهدف حقي في الرأي والحياة، ها أنا ذا أغادر اليوم التراب الموريتاني في اتجاه المخيمات من أجل الدفاع عن قناعاتي ومن أجل مساعدة السكان على التحرر من حالة الخوف والارتهان التي فرضتها قيادة البوليساريو ضدا على إرادة الصحراويين. وإني إذ أخبر الرأي العام العالمي والدولي والصحراوي بإصراري على الدفاع عن قناعاتي، أناشد الأمم المتحدة من خلال الآليات والهيئات ذات الصلة بحقوق الإنسان وكل المنظمات الحقوقية الدولية أن تقف إلى جانبي دعما لحرية الرأي وحماية حقي في الحياة. كما أوجه نداء إلى كل الصحراويين الأحرار بأن يضعوا أصواتهم إلى جانب الحق والعدالة، وأن يسارعوا إلى اغتنام هذه الفرصة التاريخية من أجل رفض زمن الحجر والوصاية والتهميش والإذلال. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله. وبخصوص الصعوبات التي واجهها الصحفيان